كالعاده برضو انت بدل ما تشتم زيزو روح عاتب مجلس ادارتك. انا كلعيب او كموظف او ايا كان راجل ليا فلوس عند النادي بقالي قد ايه ما خدتهاش. زيزو ليه فلوس عند الزمالك قد ايه؟ كتير. بلد ما خدتهاش وعمال يقول لك انا عايز كذا ومش عايز كذا. عرض وطلب. كان المفروض يبقى في الزمالك، باع على الزمالك على فكره، باع على الزمالك ولكن ليه فلوس متاخره. غير كمان المعامله وحشه، قال لك يعني ابوه بيقول لك يعني داسوا على كرامتنا على فكره. ابوه اللي قال كده. فبيشتموا زيزو، فمش هنلوم طبعا عشان اللعيب ساب الزمالك زي ما احنا عملنا مع رمضان صبحي. ولكن رمضان صبحي حاجه تانية يعني، وزيزو حاجه تانية. زيزو عانى في نادي الزمالك، ليه فلوس وبقاله سنه بيقول لهم انا هجدد، عايز اجدد ومش عايز. فطبعا شتايم يعني مش حلوه الصراحه من جمهور الزمالك لزيزو اللي عمل معاهم كتير. ما تمشوش ورا مجلس اداره يقول لك زيزو كان عايز وعايز كان عايز، ولكن مجلس اداره وميدو والشله دي كلها هم السبب ان زيزو يمشي من نادي الزمالك. طب على فكره الونش فاضل له شهر ونص وعقده ينتهي، ليه ما جددوش الونش لغايه دلوقتي؟